السلام عليكم، مرحبا بكم شيوات ام احمد. نتمنى يا ربي تكونوا كلكم بخير وعلى خير. اليوم غنوجد معكم les gaufres. عندي هنايا بيضة وكنضيف على معلقه اخت كاس، ضفت فيه معلقه ديال الخميره ديال الخبز، وضفت فيه معلقه صغيرة ديال السكر وكاس تاع الحليب. عندي هنايا sachet ديال ال vanille، ضفت ليها داك الكاس تاع الحليب مع ديك البيضة وغنطرب مزيان. بعد ما طربت هذيك البيضة مع الحليب والخميره داك السكر، دابا كنضيف 5 المعالق ديال السنيده، كنضيف الدقيق، وكنضيف واحد 2 معالق ديال الزبدة. وكنعجن العجينة مع ديك الزبدة حتى تنسجم. وكنغطيها ونخليها حتى تخمر شوية. كنعاود بعد ما خمارت كنكورها كويرات صغار. وكنعاود نخليها ترتاح، نغطيها ونعاود نخليها ترتاح. بعد ما ارتاحت كنشعل هاد الاله وكنبدا نطيب. نشعل هاد الاله ديال les gaufres. وكنبدا نطيب. وكنضيف ليهم la sauce ديال الشوكولات وكنقدمهم بالصحة والراحة.